خلال هذه الجلسة قدم السيد وزير العدل عبد اللطيف وهبي بصفة عضوا بالهيئة المكلفة بمراجعة مدونة الأسرة بين يدي جلالة الملك عرضا حول طريقة ومنهج عمل الهيئة، لا سيما ما تعلق منها بجلسات الإنصات والاستماع التي نظمتها وأهم المقترحات التي انبثقت عنها والتي ضمنتها في تقريرها المذكور، بالإضافة إلى الغايات المرجوة منها. نعم سيدي أعزكم الله، يشرفني يا مولاي أن أرفع على مقامكم العالي بالله أصدق عبارات الشكر والامتنان على تفضلكم بتشريفي بتقديم هذه الكلمة بين يديكم الكلمتين، وإتاحة الفرصة لخادمكم الوفي بأن يعرض على جلالتكم بعضا من ملامح اشتغال الهيئة المكلفة بمراجعة مدونة الأسرة التي تفضلتم جلالتكم بإصدار تعليماتكم السامية بإحداثها لهذا الغرض. مولاي، لقد اشتغلت الهيئة داخل الأجل المحدد لها في استحضار تام لمضامين الرسالة الملكية السامية التي تفضلتم بتوجيهها إلى السيد رئيس الحكومة، والتي حددت مبادئ وغايات الإصلاح وكذا مجالاته ذات الأولوية وفق المقاربة التي أمرتم باعتمادها، والتي ترتكز على فضائل الحوار والتشارك والإنصات لمختلف الفعاليات المؤسساتية والسياسية والنقابية والمدنية والفقهية والأكاديمية. وقد أطمرت هذه اللقاءات المقترحات التي رفعتها الهيئة إلى جلالتكم في أعقاب انتهاء مهامها. مولاي صاحب الجلالة، إن المقترحات التي انبثقت عن الاستشارات الواسعة تشمل مختلف القضايا التي تؤطرها مدونة الأسرة وتهدف إلى معالجة بعض الاختلالات القانونية والقضائية المسجلة وتجاوز ثقل الإجراءات القضائية وبطئها وضمان تدخل أكبر لجهاز النيابة العامة ومعالجة بعض الظواهر الاجتماعية المرتبطة بقضايا زواج القاصر والتعدد والحضانة والنفقة والولاية القانونية وبيت الزوجية وما يترتب عن انفصام العلاقة الزوجية من إشكالات تهدد المصالح الفضلى للأطفال. مولاي، إن الغاية المرجوة من هذه المقترحات هي ضمان استمرار الروح الإصلاحية التي عبرت عنها مدونة الأسرة وما تتطلعون جلالتكم لتحقيقه من خلالها، وهو ضمان استقرار الأسرة المغربية وتعزيز حقوق المرأة وصيانة كرامة الرجل ومراعاة مصالح الأبناء في توفيق بين ما تنشده جلالتكم من مواكبة للتطورات التي يعرفها المجتمع المغربي وحرصكم على أن يتم ذلك في التزام بالثوابت الدينية للمملكة ومراعاة الاتفاقية الدولية التي صدق عليها المغرب. الله يبارك في عمر سيدي. كما عرض السيد وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية السيد أحمد التوفيق بصفة عضوا بالمجلس العلمي الأعلى خلاصات الرأي الشرعي للمجلس التي قدمت التقعيد الشرعي الضروري لبعض مقترحات الهيئة وفتحت باب المصلحة لإيجاد حلول مطابقة للشرع بالنسبة لمقترحات أخرى، وهو ما شكل مناسبة لإبراز قدرة الاجتهاد البناء على استنباط الأحكام الشرعية ووساطية واعتدال المدرسة الفقهية المغربية المستمدة أسسها من الثوابت الدينية للمملكة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه الأكرمين. نعم سيدي عزك الله، يتشرف خديمكم المطيع بأن يتقدم إلى مولانا الإمام بأسماء آيات الشكر والامتنان على تفضله بالتشريف بحضور هذا الاجتماع الهام الذي أبيتم يا مولاي إلا أن تخصصوه لحصيلة العمل الذي أمرت به جلالتكم بخصوص مدونة الأسرة. هذا الورش الكبير الذي حظي بعنايتكم الكريمة وتتبعكم السامي، وإنه لمن دواعي الافتخار يا مولاي أن أرفع إلى مقامكم العالي بالله بصفتكم أمير المؤمنين اعتزاز أعضاء المجلس العلمي الأعلى بتفضلكم بإحالة بعض مقترحات الهيئة المكلفة بمراجعة مدونة الأسرة المرتبطة بالجانب الشرعي على المجلس قصد إبداء الرأي بشأنها، في حرص من جلالتكم على إشراك العلماء في اتخاذ القرارات المرتبطة بحفظ ثوابت الدين ومقام إمارة المؤمنين. مولاي، لقد تفضلتم وفق قراركم السديد بإحالة 17 مسألة على النظر الشرعي، فجاء رأي المجلس العلمي مطابقا موافقا لأغلبها وموضحا سبل إمكان موافقة البعض الآخر منها لمقتضى الشريعة، ومبينا أن 3 منها تتعلق بنصوص قطعية لا تجيز الاجتهاد فيها،
وهي المتعلقة باستعمال الخبرة الجينية للحوق النسب وإلغاء العمل بقاعدة التعصيب والتوارث بين المسلم وغير المسلم. مولاي أمير المؤمنين، أن المجلس العلمي الأعلى أبدى موافقته الشرعية على مقترحة الهيئة فيما يخص إمكانية عقد الزواج بالنسبة للمغاربة المقيمين بالخارج دون حضور الشاهدين المسلمين في حال تعذر ذلك، وتخويل الأم الحاضنة النيابة القانونية عن أطفالها، واعتبار عمل الزوجة المنزلي مساهمة في تنمية الأموال المكتسبة خلال قيام العلاقة الزوجية، ووجوب النفقة على الزوجة بمجرد العقد عليها، وإيقاف بيت الزوجية عن دخوله في التركة، وجعل ديون الزوجين الناشئة عن وحدة الذمة على بعضهما ديونا مقدمة على غيرها بمقتضى الاشتراك الذي بينهما، وبقاء حضانة المطلقة على أولادها بالرغم من زواجها. مولاي أمير المؤمنين، لقد فوض العلماء لجلالتكم النظر فيما أبدوه من الآراء، وذلك من زاوية المصلحة التي هي المقصد الأسمى للدين، والتي يعتبر ولي الأمر أحسن من يقدرها، لثقتهم بالتبصر الذي يميز الإمامة العظمى، وحرص مولانا أمير المؤمنين على التوفيق في المسيرة الإصلاحية التي يقودها بكل حكمة وبعد نظر بين المحافظة على الثوابت الدينية والوطنية والسعي لتحقيق المزيد من الكرامة والعزة والإنصاف لرعاياكم الأوفياء في مراعاة للتطورات التي يعرفها المجتمع المغربي. الله يبارك عمر سيدي. في هذا الإطار دعا جلالة الملك أمير المؤمنين المجلس العلمي الأعلى إلى مواصلة التفكير واعتماد الاجتهاد البناء في موضوع الأسرة عبر إحداث إطار مناسب ضمن هيكلته لتعميق البحث في الإشكالات الفقهية التي تطرحها التطورات المحيطة بالأسرة المغربية وما تتطلبه من أجوبة تجديدية تساير متطلبات العصر. ولتوضيح المضامين الرئيسة لمراجعة مدونة الأسرة، فقد كلف جلالته خلال هذه الجلسة السيد رئيس الحكومة والسادة الوزراء بالتواصل مع الرأي العام وإحاطته علما بمستجدات هذه المراجعة والتي ستسهر الحكومة داخل آجال معقولة، وبخصوص المبادرة التشريعية لمراجعة مدونة الأسرة وما سيليها من مناقشة وتصويت بمجلسي البرلمان. فقد ذكر جلالته حفظه الله بالمرجعيات والمرتكزات التي ستؤطرها والمتضمنة في الرسالة الملكية السامية المذكورة، ويتعلق الأمر بمبادئ العدل والمساواة والتضامن والانسجام النابعة من ديننا الإسلامي الحنيف، وكذا القيم الكونية المنبثقة من الاتفاقيات الدولية التي صادق عليها المغرب. كما أكد جلالة الملك على ضرورة استحضار إرادة الإصلاح والانفتاح على التطور التي ينشدها جلالته من خلال إطلاق هذه المبادرة الإصلاحية الواعدة بعد مرور 20 سنة على تطبيق مدونة الأسرة وضمان الحماية الحقوقية والاجتماعية والاقتصادية للأسرة، والنظر إلى مضامين المراجعة في تكامليتها، وأنها لا تنتصر لفئة دون أخرى بل تهم الأسرة المغربية التي تشكل الخلية الأساسية للمجتمع، وهو ما يتطلب الحرص على بلورة كل ما تقدم في قواعد قانونية واضحة ومفهومة لتجاوز تضارب القراءات القضائية وحالات تنازع تأويلها. كما لفت جلالته نصره الله الانتباه إلى ضرورة العناية بكل المداخل الأخرى المدعمة والمعززة لمراجعة مدونة الأسرة، سواء عبر تدعيم تجربة قضاء الأسرة ومراجعة النصوص التشريعية والتنظيمية ذات الصلة في ضوء الأحكام الدستورية الجديدة، وإعداد برامج توعوية تمكن المواطنين والمواطنات من الولوج إلى القانون ومن استيعاب أكبر لحقوقهم وواجباتهم.